السلام عليكم طلابنا الأعزاء، طلاب ثالثة ثانوي، يا رب تكونوا بخير. معادنا النهاردة إن شاء الله مع حل النموذج التاسع من نماذج الاسترشادية لحصص مصر. تعال نبدأ حل مع بعض على طول. Question number 1. His space of ancient coins is very precious to him. He refuses to sell it for any price. بيتكلم على ancient coins، على العملات القديمة وهو بيجمعهم. تبقى his collection of ancient coins. Number 2. His uncle was disabled after the civil war. عمه بقى معاق بعد الحرب الأهلية. The synonym of the word disabled is، كلمة disabled equal مين تحت equal disabled؟ طبعا هي handicapped. The second. The student said to his teacher, could you space a favor for me? الطالب طلب من مدرسه could you space a favor؟ طبعا انت عارف في الcollocations عندك could you do a favor. your collocation الموجودة في منهجك بصراحة في قمة الأهمية. could you do a favor، تعمل معروف. The second, he was arrested when the space officers in the airport found drugs in his bag. اتقبض عليه لما لما الضباط في الايربورت وجدوا drugs في الباجز بتاعته. يا ترى مين تحت مناسب للأوفيسرز؟ costume اللي هي الكلوث، الملابس أو الأزياء. customs الجمارك. customer زبون. custom العادات أو التقاليد. طبعا عايزين موظف الجمارك أو ضابط الجمارك اللي هو customs. The second, number 5. Steven Spielberg directed TV programs and then he spaced to direct films. كان بيخرج الأول برامج، بعد كده اتجه لإخراج الأفلام. أنت عارف إن وجود and خلى حصل نوع من البارallel between the tense of the first verb and the second verb. الفيرب اللي جاي قبل and هيكون في نفس التنس اللي بعد and. directed في البوست، مين تحت post؟ هتقول لي في اتنين، في started و was starting. يا ترى starting أصلا ده long action عشان نحطه في الكونتينيوس؟ في حد بيعمل starting؟ طبعا غلط، عشان كده هنختار post symbol بس اللي هي started. Then he started to direct films. بدأ يخرج أفلام. Number 6. The British medical space is campaigning for a complete ban on tobacco advertising. عاملين حملة دعائية لمنع التوباكو، منع التبغ. يا ترى مين ممكن يعمل ده؟ يا ترى هتبقى committee لجنة طبية British Medical Committee ولا Association رابطة ولا embassy ولا collection؟ أكيد مش سفارة ولا لجنة، هي رابطة. The British Medical Association، الرابطة الطبية البريطانية. Number 7. All pilots are spaced for their passengers' safety. كل الطيارين مسؤولين عن سلامة ركابهم. مسؤول عن يعني responsible for، والأوبزيت بتاعها طبعا irresponsible. The second, number 8. I will just space sure I have turned the oven off. أنا بس هتأكد إني طفيت الفرن. اتأكد عندك في الcollocation I will make sure جت لك قبل كده طبعا. The second, I find it hard to work at home because there are space distractions by the kids. لقيت من الصعوبة إن أنا أشتغل في البيت لأني عندي مشتتات انتباه كتيرة بتشتت انتباهي في البيت. عندك distractions plural، معنى كده إنها countable. مين تحت يجي مع countable؟ أيوة يا مستر، too many. طبعا ما اخترناش too much لأني much مع uncountable. ما اخترناش الاتنين التانيين لأني few معناها قليل وأنا عايز مشتتات كتيرة، و enough معناها كافي، أنا عايز أقول زيادة كمان مش مجرد كفاية. The second, number 10. The money space is stolen by the thieves if you leave it there. لو سبت الفلوس هناك هتتسرق. يبقى the money بتكلم هنا في الفيرست كيس، present simple، هناك will plus infinitive will be. وطبعا هنا passive عشان كده جايبين be، وهناك ال PP stolen هيتسرق. 11. The man space came first in the 100-meter race broke the world record. الراجل اللي طلع الأول، اللي جه الأول، بتكلم عن البيرسون البني آدم، عشان كده هختار هو.
هتقولي ليه ما اخترناش whom؟ هقول لك whom بنجيبها مع الأوبجكت لما يكون دوت هو اللي حصل فيه الأكشن. افهم معنى السنتنس كده، مين اللي كان first؟ هو المان. يعني مين اللي عمل الأكشن؟ المان. اللي عمل الأكشن دوت هو السبجكت. بما إني بتكلم على السبجكت البني آدم اللي عمل الأكشن بنقول عليها هو. وهوم بتيجي مع الأوبجكت بس. That's the man whom I saw. الراجل اللي أنا شفته. هتقولي ليه مش whose بتيجي مع البروبرتي مع الملكية. That's the man whose car was stolen. اللي عربيته. ودايما whose بيجي وراها noun. The second, number 12, the kitchen space. However, I can see some dirt in the sink. وبالرغم من ذلك أنا شايف بعض الاتساخات في المصرف. بالرغم من ذلك معنى كده إن في تناقض بين الجملتين. يعني معنى كده ان الكيتشن اتنضف وبالرغم من كده انا شايف بعض الاتساخات. الكيتشن اتنضف، الاكشن حصل. has already cleaned. هو الكيتشن هيكلين نفسه؟ اكيد لا، الجمله باسف يعني لازم verb to be plus البي بي. hasn't been cleaned ولا has already been cleaned؟ مفروض has already been cleaned. has already been cleaned. بالرغم ان الكيتشن اتنضف ما زلت اقدر الاقي بعض الاتساخات. طبعا الاخيره present simple مش عايزينها، عايزين action done والافكت بتاعه موجود او بنعلق عليه. The second 13 يوسف is diabetic بيعاني من مرض السكر and space inject himself with insulin every day. ولازم يحقن نفسه بالانسولين كل يوم. لازم هو مجبر على دوت يعني he has to inject himself. طبعا مش هينفع had to لان بيتكلم في البريزنت بيقول لك is. ما ينفعش كذلك didn't لان برضه كلام في البريزنت. وما ينفعش الاخيره كمينينج وكستراكشر. كمينينج لان بيقول لك هو لازم. don't have to معناها needn't مش محتاج. وكذلك كستراكشر مش هينفع لان he doesn't مش he don't كمان. The second, he space from a small village. He looks at everything in the city with astonishment. هو ماشي معانا وبيبص على كل حاجة في المدينة وهو مذهول. معنى كده هو أكيد جاي من الفيلج. أكيد يعني must. يا ترى بقى أختار must come ولا must have come؟ أنت هتقولي looks هنا present فاختار في البريزنت must plus infinitive must come. بس تدع نفسك شوية. هو أكيد جاي من القرية. أكيد جه من القرية. The action of coming حصل. وجوده وكونه من القرية لغاية هنا حصل. يبقى الكلام في الباست. بما إن في الباست يبقى modal verb have plus البي بي. He must have come. طبعا come. He must have come from a small village. The second 15. I cannot help you. You can get this bike space in another workshop. للأسف مش هقدر أساعدك. ممكن تروح تصلح العجلة بتاعتك في مكان تاني. Get something done. فاكر الكوزيتيف؟ have or get something done. Get something plus البي بي. دور على البي بي عندك فين؟ أيوة أول واحدة يا مستر هي repaired. The second. He told me that his mother spaced the bus to work the following day. ده report statement. جملة خبرية عملناها report speech. وبيقول لك the following day يعني كان أصلها tomorrow. يعني الكلام كان في الفيوتشر. الكلام كان أصله will. المفروض ألاقي would. أدور على الاختيارات على would ما لقيتهاش يبقى أقعد أعيط في الامتحان. لا يا مستر استنى. الكلام كان أصله future. دورت على would ما لقيتهاش. في حاجات تانية كانت بتعبر على الفيوتشر وانت درستها في الاكسترا جرامر. اي نعم ما كانش موجود عندك في المنهج بس درسناها مع بعض في الاكسترا جرامر في نهاية الشيت بتاعك من ضمن 8 دروس مش موجودين في منهجك وشرحناهم في الجرامر. فاكر لما قلنا ال present continuous for expressing future arrangement؟ اصل الجملة كانت is taking present continuous. رحنا حولنا is خليناها مين في دول يا مستر؟ برافو عليك was taking. يبقى اصل الكلام كانت is taking مع tomorrow لأني present continuous for expressing future arrangement. حولت أنت is taking للبوست فهتخليها was taking. The second 17. مدينا passage هنقراها ونحل عليها. يقول لك read the following passage then answer the questions. Internet addiction is a typical use of the internet that causes psychological, social, educational or occupational problems for people. بيكلمك على إدمان الإنترنت وقد إيه هو بيسبب مشاكل نفسية واجتماعية وتعليمية وعملية وظيفية يعني الكثير من الناس. Students need the internet more than other people due to their educational or research needs. الطلاب بيحتاجوا الإنترنت كتير لظروف أبحاثهم.
The rate and type of internet use may affect their information-seeking behavior too. Some studies report that internet addiction is widespread amongst young people at middle schools, high schools, and university campuses where laptops, computers, and computer labs are easily accessed. بتشير الإحصائيات الأخيرة أن انتشار معدل إدمان الإنترنت أصبح بين كل طوائف الطلاب، سواء في الميدل سكولز، الهاي سكولز، ويونيفرسيتي كامبسز. عندك كلمة كامبس معناها حرم جامعي، يعني كل طوائف الطلاب بيعانوا من إدمان الإنترنت. The phenomenon is stated to be a global concern increasing every day, since 1% of the general population and 4% of young people exhibit dysfunction in their daily life activities. ودي أصبحت مشكلة عالمية زي ما بيقول لك هي global concern، وده سبب إن كثير من الناس يظهروا dysfunction معناها عطل في أنشطة حياتهم اليومية. Increased excessive use of the internet has been associated with some problems for the users. Studies conducted on students show that internet addiction has been accompanied by major problems such as ده مرتبط علاقة وثيقة بين إدمان الإنترنت بعديد من المشكلات زي educational drop التسرب من التعليم، reduced curriculum study قلة ساعات مذاكرتهم، anxiety القلق اللي بيتعرضوا ليه، reduced interpersonal relationships انخفاض تعاملهم مع الآخرين، انخفاض علاقاتهم الاجتماعية مع الآخرين لأنهم استبدلوا الناس بالإنترنت، and reduced physical activities, irregularity and nutritional diseases. وكذلك بيسبب انخفاض أنشطتهم الجسمانية وكذلك مشاكل في التغذية وأمراض تغذوية. The internet is accused of harming users' psychological well-being, peer, family communication, and scholarly performance. الانترنت متهم بأنه بيسبب ضرر لمستخدميه، سواء ضرر نفسي واجتماعي بيخليهم بعاد جدا عن الفاميلي كوميونيكيشنز وكذلك عن البير. بير معناها قرين أو زميلهم، يعني زميلهم من الأصدقاء. It's claimed that vital social entertaining activities are delayed. بعض الناس بيأخروا نشاطاتهم اليومية. given up بيبطلوها خالص. neglected بيهملوها or decreased due to internet use, particularly with higher personal internet use. Some people are sleepless because of it. بعض الناس مش بتنام بسبب استخدام الإنترنت المفرط. But for some people the opposite is valid since they have problems falling asleep and prefer spending time on the internet. بيفضلوا انهم يقضوا وقت اطول على الانترنت على النوم. Finally بيختم الباسج بتاعته. Finally, although using the internet among teenagers is very important, it has a bigger number of disadvantages. So parents must participate in guiding their children on how to use the internet wisely. علشان كده على الآباء انهم يتحكموا في عدد ساعات استخدام الانترنت لأبنائهم. خلصت الباسج بتاعتنا، تعال نحل عليها. The writer asserts that the internet addiction is. الرايتر بيؤكد ان ادمان الانترنت ماله a national problem، مشكلة داخلية بس داخل دولة واحدة، لا. a normal problem in European countries، لا. an international problem، فعلا مشكلة عالمية. a problem which can't be found among kids، طبعا لا. The second sentence. One of the synonyms of the underlined word interpersonal is. كلمة interpersonal بتساوي مين تحت؟ تعال نشوفها فوق في الباسج. يقول لك reduce interpersonal relationships، علاقاتهم اختلاطهم بالآخرين. ما تاخدش بالشبه لأنك هتشوف interpersonal هتقول interpersonal يعني international. لا خالص يا مستر، هي بنتكلم هنا على علاقات اجتماعية تبقى social، وحتى كتفكيرا كده انتر معناها عبر أو من خلال، وبيرسونال أفراد عبر الأفراد، يعني علاقات اجتماعية عن طريق الأفراد social. The second, the passage stated that the weakness of social relationships is. الباسج بتقول ان ضعف علاقات الاجتماعية بين الناس ده بسبب ايه؟
is far from internet addiction. لا. is one of the problem caused by internet addiction. أيوة فعلا واحدة من المشاكل اللي سببها إدمان الإنترنت فعلا. the cause of the internet addiction. هتقولي طب ما ديت صح. هقول لك ديت مش صح. هو لو قلت انت the cause of internet addiction معناها ان خليت ان الانترنت addiction هو السبب الوحيد لضعف علاقات الناس ببعضها. لا حضرتك، هو واحد من الاسباب. one of the problems مش the cause، مش the only cause. ما هواش السبب الوحيد للweakness of social relationship. لا، هو نتيجة للانترنت addiction، واحدة من نتائج من ده. then has no relationship with internet. طبعا لا. عشان كده لما نختار number 2 one of the problems. the second sentence the best title of the passage is. احسن title الباسج هو A. مين في دول؟ internet addiction. ايوه فعلا. interpersonal problems. لا. result of addiction. بيتكلم هنا عن نوع معين من addiction، من الادمان، هو الانترنت addiction. problems of addictions. لا. عشان كده اخترنا internet addiction. the second what does the underlined word at refer to. وكالعادة مش لاقيين underlined word، بس هنبدأ ندور على كلمة it في الموجودة عندنا هنا فوق. عندنا كلمة it هنا it's claimed that vital social. لا مش تنفع، لأن it هنا دوت impersonal structure اللي انت درسته في الباسيف. عندنا اهي some people are sleepless because of it. بعض الناس ما بتنامش بسبب الاستخدام المفرط للإنترنت. يبقى it هنا عايدة على using internet rationally. لا، irrationally الأخيرة. using internet irrationally استخدام الإنترنت بصورة غير عقلانية. ما تتسرعش وانت بتجاوب عشان نشوف الفروق بين الكلمات قد ايه. the second خلصنا الباسج، هنروح على بعدها مدينة translation، وتعالى نحل translation مع بعض. بيقول لك في بعض المجتمعات لا يحكم الناس على المرأة بشكل صحيح أو يعطونها الاحترام الذي تستحقه. تعال نشوف. In some societies people don't judge women correctly but give them the respect they deserve. but هو مش بيحكموا عليهم ولا بيدوهم الاحترام. عشان كده but هنا ما تنفعش. In some societies people don't judge women incorrectly. هي people don't judge women correctly مش incorrectly. هو نحط نيجاتيف مرتين، مرة في don't ومرة في in، عشان كده مش معنا. the second in some societies people don't judge women correctly or give them the respectful. لا احنا عايزين الناون respect مش الادجكتيف، عشان كده ديت مش معنا. The last one. In some societies, people don't judge women correctly or give them the respect they deserve. صح. ودي الوحيدة اللي هنختارها تحت. Number 4. The second. Parents and teachers should encourage children to go to the libraries to borrow and read books. تعال نشوف. يجب أن يشجع الآباء والمعلمون الأطفال الصغار على الذهاب إلى المكتبة لاستعارة وقراءة الكتب. صح. وتعال نشوف الباقي. يجب أن يشجع الآباء والمعلمون الأطفال الصغار على الذهاب إلى المكتبة لاستعادة. شوف حرف الدال المفروض يبقى راء. لاستعادة الكتب. هي مفروض borrowing يعني يستعير مش يستعيد، عشان كده ديت مش معانا. The second. يجب أن يشجع الآباء والمعلمون الأطفال الصغار على الذهاب إلى المكتبات لقراءة الكتب. وفين borrowing؟ فين استعارتها؟ مش معانا. يشجع الآباء مبدئيا كده غلط أصلا. هو فوق بيقول لك should encourage، يجب عليهم أن يشجعوا. ما جابش هنا سيرة يجب، علشان كده مش هنختارها، وهنختار number 1. The second sentence. نخش على writing. In an argumentative essay the writer is trying to. في المقال الجدلي اللي بيحصل فيه نقاش على فكرة، الرايتر بيحاول يعمل ايه؟ tell a story؟ لا طبعا ده في الناريتيف. involve the reader's sense of emotions؟ لا طبعا ده في الديسكريبتيف. convince the reader of something؟ ايوه بيقنع الريدر بشيء ما. بالقارئ بيحاول يقنع القارئ بحاجة. describe characteristics of people, object, events؟ لا طبعا في الديسكريبتيف، عشان كده اختار number 3. the second sentence. Which of the following sentence have the correct structure؟ مين تحت الستراكشر بتاعه سليم؟ تعال نشوف. By 8 o'clock tomorrow. عندك by وعندك tomorrow، يعني في أغلب الأحوال هتستخدم الفيوتشر بيرفكت will have plus البي بي.
I will have sent ادي will ودي have ودي البي بي صح. تعال نشوف الباقي. By 8 o'clock tomorrow I would send خلاها would وطبعا غلط. By 8 o'clock I will have sent هو جاب will صح وجاب have صح بس جاب بالانفينيتيف. أنا عايز البي بي عشان كده مش هنختارها. By 8 o'clock tomorrow I have sent خلاها present perfect وده مش صح. حضرتك أنت أخدت الفيوتشر perfect حاجة هتكون حصلت بانتهاء مدة معينة في الفيوتشر. By 8 o'clock tomorrow I will have sent هكون بعت. هتقولي الفيوتشر ما كانش موجود في منهجك بس احنا درسناه لو تفتكر في الاكسترا جرامر موجود عندك كل انواع الفيوتشر بالله عليك ما تنساهمش. درس من الدروس الخطيره اللي لازم تذاكرها. اي نعم كانت موجوده السنه اللي فاتت في المنهج القديم بس ما ينفعش تدخل الامتحان من غيره. future perfect will have plus the PP. I will have sent all this invitation cards. عشان كده هنختار number 1. وكده احنا حلينا 25 questions. نتأكد ان احنا حلينا حتى من الجنب هنا كل شيء محلول. تعال ننهي الامتحان مع بعض. محتاجين نفكرك ان محتوى حصص مصر جاي من كتاب الأضواء اللي هو جم ومن كتاب المعاصر برضو موجودين عندك على منصة وان درايف اللي بعتها لحضرتك. ندوس انهاء وننهي الامتحان مع بعض. حلينا 25 question. مدينا التقرير بتاعنا الإجابات كلها صحيحة 100% الحمد لله. أخذنا 20 دقيقة و53 ثانية. في الامتحان حاول تاخد وقتك بشكل كافي. وبكده نكون خلصنا النموذج التاسع ونشوف حضرتك إن شاء الله في النموذج العاشر. السلام عليكم.